شديناه هارب في الثاني، ما قال يتكلم كان كي راك. يا هو برنقة هذا. ضربة جاته غارقة في بقعة حساسة، ce qui lui a provoqué un choc hémorragique قوي. Il a une section في ال racine lombaire. للأسف il risque باش ما عادش يمشي على ساقيه. شنو هذا؟ شنو؟ الحاج في راسي سيب. قلت لك ابراهيم متقلق، الطبيب قال لي باش يقعد مده هكاك، راسو ديما يوجعو. قالت لك نحب نشد بلاصة الموش. ما نستنى حتى واحد باش يأمرني يقول لي نعمل هكا ولا هكايا. شبيك؟ قل لي بقى تمشي لطبيبك، انت تاخذ في دواء. سي براداريس هو راسي دفع، هذوما المعلقين الكل كانوا ما عادش عندي لحد شيء. انت ذبحتيه. مالا شكون؟ اما خير ولا نذبح لك واحد من الخدامه. زايد ريم، العروق تجبد، ما عنديش ذكورة، لا ما عندي ريم خير من ألف راجل. يا الولاد، هاي نجوى روعت. ما وراجعت. شكون اللي رجع؟ نجوى. البارح في ال descente تاع ال boîte de nuit شدينا برشا غبره. ال secteur نتاعك والاخرى في ال secteur نتاعك زاد، حتى امني ما راحت شيء. مش قلنا تليفونات في الخدمه؟ ليه؟ ما سمعتش حاجه على كلمة. انا مات. مجد. الله يرحمه وجدي. فريش حمد بالحق. ربي هو الحب. معناها ولي العهد جاي.